الله تعالى وبركاته. خلينا سيزار في القهوه ديال راس الخنفره، وخرجنا انا وواحد الصديق ديالي منتصر كنقلبوا لواحد الدري يعني مختفي. جاتنا اتصال على انه خرج على القهوه ديال راس الخنفره متجه طريق مدينه طنطان بالليل، يعني كما كنشوفوا الظلام، ما عارف شكون اللي حداك. المهم حنا غادي بتيسير الله ونتمنوا من عند الله يلاقينا بصاحبنا هذا. سجلنا هذا الفيديو والله ما عارفين واش نحن اللي غادي لقاناه ولا حنا نلقاوه. المهم داكشي في امان الله، حنا غاديين على بركه الله وزينين النيه، نتمنوا من عند الله نلقاوه ونرجعوا سيزار بخير وعلى خير، ونرجعوا سلاكو بخير وعلى خير، وهو هذاك. وتحيه طيبه. السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة مسائية لكل الاخوان، لكل المتابعين، العائلة ديالي، لا فاميل. ها هو معكم سيزار كيف ما كتشوفوا معاكم. ها هو سيزار تبارك الله راه في راس الخنفرة، راه معايا. سيزار كام نو بيبي كام هير هيل جود بوي تور جود بوي تورن ان سيزار جود بوي ستي جود بوي بيبي good boy come no come let's good boy come here good boy I love you baby. السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة مسائية لكل الاخوان. هل وصلنا لخير سالمين وغانمين. معنا الخوادر ديالنا. شنو اسمي؟ قول لي اسمي عبد ابراهيم. ومعنا السلكلك. وانا يا اخي تحيه. ومعنا السي منتصر بطرول العالم ميكانيكي. ومعنا ضيف الحلقه سيزار جاري العشرة مع واحد القطارايه ماشي مشكل. على السلامه للجميع. سيزار كم سيزو وات بيبي هوب. اش كاين؟ سيزار راعي في البحر، اول رحله واول سفريه له. اول حنا ذاك راعينا فوق في النير، الماء بارد، جو بارد مظلل تبارك الله. شوف الطاجين الثاني. واحد الحدادة. وبخير مع الله. الدوزان ديال النينجا. ايوا مساكم الله بالخير ونتمنى لكم صحة جيدة ومرحبا بكم وسهلا معنا في الشهوات الجايين ان شاء الله.
شدك بغبغة. سيزار ريح واقعد. الولد بغبغ الدراري، هذه هي الحصيلة. قعد ريح، نمشي نفيكسيها وبالعاها. والله إلا بالعاها تجد قدر. صبروا معانا، عندنا واحد العملية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم الشباب، هذه هي الحصيلة اليوم ديال هذا النهار بالصباح. اليوم تي نهار سخون تبارك الله. فقنا بكري مع جوية 10، البحر كيسرح بكري مع جوية 7:30 8. المهم باغ هادشي اللي جاب الله. هذه هي التشحيطة الثانية اللي جابت باغ. نمشيو نغسلوها. إلى اللقاء في الحصيلة الجاية.